السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناتي، اهلا وسهلا بكم. اش اخباركم؟ كلشي مزيان، كلشي بخير، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم قبل ما نبدا في الفيديو نصلي على الحبيب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. كما كتشوفوا معايا خدمت هاد الوريضه وغادي تشوفوا معايا الطريقة، هي طريقه سهلة وسهلة بزاف بالنسبة للمبتدئات اللي بغاو يخدموا بحال هكا الكروشي او يتعلموا الكروشي. خلاص قناتي كلها تعليم، حصص تعليمية، مرحبا بالجميع. المهم نبداو في الطريقة على بركة الله. غادي ناخذ الكروشي نمره 2 والخيط هو الاسود باش غادي نبداو ونخدمو 3 سلاسل اللي هما عمود، 1 2 3. غادي نخدمو اعمدة، عمود ثاني كما كتشوفوا، العمود الثالث. المهم غادي نخدمو فيها 15 عمود. اللي كنتمناو يعجبكم الفيديو ديال اليوم. اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش البصمات ديالكم قبل التعليق، ومرحبا بالجميع. المهم غادي نخدمو كما قلت لكم 15 عمود. نحاولوا نجمعوا هكا ونستمروا في الخدمة. هانتوما غادي نخدمو 15 عمود. بعد ما كملنا 15 عمود، هنايا اللي كملنا 15 عمود كما كتشوفوا غادي نحاولوا نزيروا الخيط هكا بهذه الطريقة اللي خدمنا في الاول، وغادي نجمعوه بغرزه حشو اللي غنلاقوا بها الدور كما كتشوفوا باش يجينا الدور مقاد. هانتوما المهم بالنسبة للالوان، اي لون بغيتو تخدموا به تخدموا على حسب الالوان اللي عندكم، يعني اللي متوفرة في المنزل عندكم. هانتوما انا غنختار ال saumon حيت كان عندي، يعني المهم بالنسبة لهاد الوريدات هادو اي لوينات كانوا عندنا نخدموا بهم، حيت ما فيهمش بزاف يعني ديال الادوار، فيهم ادوار قليله وكيجيو في نفس الوقت زوينين. المهم كانت اللي كنتمنوا يعجبكم الفيديو تستافدوا منه. بالنسبة للمبتدئات عندنا ثلاثة سلاسل هما عمود، ونجو العمود الثاني ونخدموا عمود. هانتوما 2 اعمدة كما كتشوفوا، عندنا 2 اعمدة وغادي نخدموا السلسلة الاولى والثانية والثالثة هي عمود، وغادي نرجعوا لهذا العمود وغادي نخدموا واحد ثاني عمود. هذا كما كتشوفوا ثاني عمود، ثالث عمود، رابع عمود، 5. المهم كنحاول نتقل 5 اعمدة، 6 كنتقل باش الناس تستافد، 7 عندنا 7 8. تابعوا معايا، عندنا 8 9 10. المهم كنحاول نتقل باش الناس تفهم. 10 11 12. عندنا 12 عمود كما كتشوفوا، 12 عمود. وغادي نجي هنايا هانتوما انا كنحاول نتقل باش الناس يعني تفهم الدرس، وغادي نخدم منزلقه. هانتوما نخدم كما كتشوفوا، غادي نخدم 1 2 3 عمود، ونخدم عمود، ونخدم 3 سلاسل، 1 2 3 3 عمود. مهم نفس الطريقة اللي خدمت غادي نعاود نخدمها 12 عمود. عندنا 12 عمود كما كتشوفوا. غير باش بالنسبة. اللي كيتعلموا من قناتي نشرح ليه مزيان. عندنا كل جنح في هاد الوريده 12 عمود. كما قلت لكم هي خدمة سهلة وسهلة بزاف، ما فيهاش شي حاجة يعني اللي صعيبة. غير تبعوا الدرس وغادي تستافدوا وغادي تعلموا شي حاجة اللي تفيدكم. يعني كما كتشوفوا هانتوما حاولت نشرح بزاف ونتقل الخدمة باش الناس تعرف، حيت كان بعض الناس اللي كيقول لي كتزربي لينا في الخدمة ما كنفهموش مزيان. المهم هانتوما عندنا 12 عمود، 12 عمود. اللي كنتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش البصمات ديالكم. اللي يشوف قناتي اول مرة يدخل يشارك فيها، مرحبا بالجميع. هانتوما وغادي نثبتو هنايا الدور كما كتشوفوا، وغادي نستمروا في الخدمة هكا. اللي كنتمنى يعجبكم الفيديو. غادي ندوروا هاد الخدمة هكا حتى لهنايا، الدور كله نفس الطريقة. بقى لي هذا الجنح الاخير يعني ديال هاد الورده نخدمو معاكم بعد ما كملت يعني كلشي. بقى هذا هو الاخير، نفس الطريقة، جوج اعمدة، 3 سلاسل و 12 عمود في هذا العمود اللي خدمته هكا واقف كما كتشوفوا. كما قلت لكم راه ما تشوفوا الوريدات ولا تشوفوا يعني هكا خدمة الكروشيه تكون بشوفت العين تقولوا صعيبة، يعني راه ما صعيبة حتى شي حاجة. كما كنقولوا اللي صعيب هو نبداو، صعيبة غير المبدا، اما الباقي تبارك الله راه كلشي كيجينا ساهل. المهم هانتوما كملت الدور كما كتشوفوا. المهم اللي كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتمنى ديروا مشاهده الفيديو كاملة. الله يجازيكم بخير. خلاص اللي شاهد لي راه كنلقى المشاهدة كاملة، كنشاهد للناس، وكل شاهد لي كنشاهد له. وكنتمنى يعجبكم الفيديو وتشاهدوه كامل وتعلموا. بالنسبة للناس اللي كيتعلموا من قناتي تستافدوا من هذا الفيديو. هاد الوريدات نستعملهم بزاف ديال الحوايج، يعني نزينو بملابس، نحطهم هكا، يعني بزاف د الحوايج. حتى في الخدادي كنحطهم هكا، نخيطهم على الخديديات كيجيو زوينين. المهم خصنا غير نخدموهم وصافي. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو مرة اخرى، وهانتوما غادي تشوفوا الشكل النهائي ديالها ما شاء الله. هانتوما ما شاء الله كيفاش جات. كما كنقول دائما الضوء ديال الليل ما بانش ال saumon 100%، بان بحال rose، ولكن معليش هو saumon، حيت الضوء ديال الليل ما كيكونش بحال العالم كالضوء ديال النهار. المهم اللي كنتمناو يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش البصمات ديالكم قبل التعليق. مرة اخرى شكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا للمشتركين ديالي القدام والجدد، وكنتمنى مرة اخرى يعجبكم الفيديو وما تنساو البصمات ديالكم. وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.